السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سعيدة بلقائكم. إن شاء الله تكونوا جميع بخير. اليوم راح نتكلموا على موضوع يهم الناس كتير، لأنه هذا الفصل فصل الشتاء وتكتر فيه نزلات البرد. راح نهضروا على هذا الموضوع باش إن شاء الله نعطيكم وصفة راح تهنيكم من الأعراض هذه اللي راهي مزعجة بكثرة، هذا مؤكد. فصل الشتاء على الأبواب وكلنا معرضين لنزلات البرد. راح لا قدر الله وبعد شر نصاب بزكام، سعال اللي راح يسبوا احتقان في الحلق، انسداد في الأنف، يتبعون بوجع، سعال، عطس، صداع وحمى. هذا مؤكد، هذه الأعراض معروفة في هذا الفصل. ممكن حتى في بعض الأحيان كاين ناس تصاب بالإسهال، وجع في الأمعاء اللي راح يسبب لهم ترجيع وغثيان. هاد الشي راح يكون مزعج لهم كتير. على هذا هاد الوصفة راح تساعدهم كتير. وصفة رائعة راح تريحهم من هاد الأعراض كلها، لأنها تلطف الالتهاب الحلق، تخفف من الآلام وتذهب الحمى. راح تريح المريض في وقت قصير إن شاء الله. نمر إذن بإذن الله لوصفتنا ونذكروا المكونات اللي راح نحتاجها في هذه الوصفة. أول شيء راح نحتاج الكأس ماء سخن يضاف عليه نصف ملعقة كبيرة من النسكافيه أو القهوة العادية المتاح. ثم راح نحتاج لنصف ملعقة من عشبة المرة ونصف ملعقة صغيرة من عشبة اللبان الذكر. هاد المكونين أو هاد العشبتين راح نوريكم كيفاش تحضروهم، لأنكم راح تستعملوا السائل تاعهم فقط. تؤخذ ملعقة كبيرة من عشبة المرة، توضع في نصف كأس من الماء، تترك جانبا لمدة 24 ساعة، ثم تصفى ويستعمل السائل فقط. يعني راح نحتاج ملعقة صغيرة من المرة، السائل تاعها فقط. نفس الشيء بالنسبة للبان الذكر، راح يتحضر بنفس الطريقة ويؤخذ منه نصف ملعقة صغيرة كذلك. هذه العشبتان لهم فوائد كثيرة جدا، كما عشبة المرة تخفف من ألم المفاصل، تعالج السعال، تعالج الربو والتهاب الحلق. أما بالنسبة للذوبان فهو مضاد للالتهاب، يقوي المناعة، يخفف أعراض الربو. يعني هما عشبتان متكاملتان. راح نحتاج العود القرفة، يعني مش القرفة المسحوقة، لا، عود من القرفة نضيفوه للكأس تاع الماء. هذه القرفة دورها أنها تحسن الدورة الدموية، تقلل من الألم، تخفف من أعراض البرد. لكل هذه المكونات وداخل نفس الكأس الذي يحتوي على الماء الساخن يضاف القليل من حبات القرنفل. هذا القرنفل يعتبر مضاد للميكروبات، يعالج قرحة المعدة، يحسن عملية الهضم، يقلل من أعراض الغثيان والقيء، يقلل من تهيج الأمعاء والألم الناتج عنها. إذا يعني المكونات اللي راكم تلاحظوا مكملة لبعضها، وراح تكون مفيدة جدا يعني لهذا المرض. أما في الآخر، هذا الآخر شيء راح نحتاج له هما حبتان من الهيل أو الحبهان على حسب يعني كما يسمى في البلدان العربية. هاد الحبهان ما نحطوش، يعني ما نوضعوهش في الكأس، ما نضيفوهش على المكونات، لا، تؤخذ الحبتان يعني فصان نتاع الهيل، تمضغ، راح تعطي نتائج أحسن. هو مضاد للأكسدة، يساعد في خفض الضغط المرتفع، يمنع الالتهابات في الجسم، يهدئ الجهاز الهضمي. الجميل في هذه الوصفة أنها من أول كأس يأخذه المريض سيحس بالراحة وتحسن كبير، ولكن عليكم أن تكرروا العملية لعدة مرات مع ترك فاصل زمني بين الكرة والكرة. الأعراض بعد نصف ساعة بالكثير ستختفي إن شاء الله. نقول لكم وصلنا لآخر الوصفة، ومع السلامة إلى الوصفة الجديدة المقبلة إن شاء الله. وإن شاء الله نتمنى يعني تجربوا هذه الوصفة، راح تنفعكم بزاف، وما تنسونيش بالدعاء.
نقول لكم مع السلامة إلى الفيديو القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.